سمعنا كتير عن مؤسسات عالمية ومنظمات دولية سرية. سمعنا عن مخططاتهم ومؤامراتهم. طب شي مرة سمعت عن منظمة مهمتها البحث عن الظواهر الخارقة؟ طيب شي مرة سمعت عن منظمة مسؤولة عن إلقاء القبض على مخلوقات وكيانات مرعبة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلين وسهلين، كيفكم؟ إن شاء الله بخير. أنا وجيه، ومحتوى هي القناة محتوى ترفيهي وثائقي لكل شيء له علاقة بالرعب والغموض. وبالبداية وبعد التشاور والبحث حبيت أتعمق ببعض القصص والأحداث المرعبة الخارقة عن الطبيعة، وصار الوقت بإني أبدأ بطرح محتوى عن معلومات وقصص تصويرية وصوتية بتحكي عن مخلوقات وكيانات مرعبة وظواهر غامضة ومنظمات سرية خطيرة وأحداث مثيرة للجدل، بالإضافة لقصص رعب وجرائم مشوقة. رح أبدأ بطرح محتويات مقسمة لفقرات، ومنها فقرة خوارق سرية Secret Paranormal، وهذا الفيديو الأول من هاي الفقرة. بدي أطلب منك طلب إنك تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتحط لايك حتى تشجعني إني استمر. وإذا حبيت ضيفني على منصات التواصل الاجتماعي عشان تبعت لي قصة رعب صارت معك حتى نحكيها بفقرة قصص من المتابعين. حاطط لكم كل حساباتي بمعلومات القناة. أبو شريك، إيه أنت اللي عم تاكل، هي كبسة زر واحدة ما رح تاخد منك ثانية. بس لحظة شوي، اشتراك، لايك، جرس، صاروا 3 كبسات مو كبسة. جوعتوني. معلش مو مشكلة، نفس الشي. ولا مرة شفت بياع لحمة عم يقول اشتري جاكيت وبتاخد قداحتين مجانا؟ أو في عندك مشروب نسكافيه 3 ب1؟ صحيح عصيرة النسكافيه، روح اعمل كاسة شاي لتشربها وانت عم تتفرج على الفيديو. شو دخل سيرة النسكافيه بالشاي؟ خلاص روح اشرب مي. هي على الفصلان. حاضر، رح بلش بالموضوع. تنويه قبل ما بلش، إذا بتخاف ما بنصحك تتفرج على الفيديو، لأني اللي رح أحكيه رح يخليك تشخ تحتك من الرعبة، وأنا ماني مسؤول عن بنطلونك، وقد أعذر من أنذر. بعد ما اطلعت على الفيديوهات والمقالات المتعلقة بالمنظمة أو المؤسسة الأكثر سرية والأخطر بالعالم، عرفت إنه لا فيديو ولا 2 ولا 10 رح تكفي لتغطية كل شي عن المؤسسة. وبصراحة ما تحمست لموضوع أكتر من هذا الموضوع. كل شي مرتبط حوالين هاي المنظمة أكتر من مرعب وغامض. إذا تشوقت لتعرف أكتر عن هاي المنظمة شوف الفيديو للآخر. ببداية الستينات وتحديدا بمنتصف الحرب الباردة، الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي كانوا عم يعملوا بحوث لتطوير إمكانيات ومزايا مشان الأول يسبق الثاني ليكسب الحرب. مثلا أمريكا كانت عم تطور الأسلحة النووية مشان تواكب التكنولوجيا الجديدة. كانت روسيا كمان عم تطور أسلحتها، بس كان عندها نوع جانبي خطير ومرعب من التطوير عم تطوره بطريقة سرية. طيب شو هو هذا التطوير؟ كانت الحقبة الزمنية أثناء وبعد الحروب العالمية بيظهر فيها أمور خارقة للطبيعة ومنتشرة حول العالم. هاي الظواهر كان سببها بطريقة مجهولة هي الحروب العالمية اللي ما بتخلى من القتل والدمار والتجارب على الحيوانات والبشر. ايه، تجارب على البشر اللي ما حدا بيقدر يتخيل قديش نسبة بشاعتها. الشيء المتأكدين منه هو من نهاية الحرب العالمية الثانية تغير العالم وما عاد صفي طبيعي. كانت أكثر المناطق اللي بيصير فيها ظواهر خارقة للطبيعة بهديك الحقبة الزمنية هي منطقة سيبيريا، مما خلت روسيا تفكر تستغل هي الخوارق لتكسب الحرب بأي طريقة. بمنطقة سيبيريا كان عندهم مركز بحوث علمية متطور، وكانوا عاملين فيه برنامج اختصاصه هو البحث بأمور خارقة، وعم يحاولوا يطوروها ليحولوها لمصالحهم، ومنها صناعة وتطوير أسلحة بيولوجية ما حدا سبق فيها. وركزوا اهتمامهم على تطوير مركز البحوث، وصاروا يدعموا البحوث تبعهم بشكل مكثف حتى وصلوا لمراحل متقدمة عن غيرهم بأمور الخوارق، وكانت نيتهم يستخدموها بالحرب ليسيطروا على العالم.
وكانت تطلع معهم نتائج مرعبة بسبب تجاربهم على الحيوانات والبشر. من إحدى التجارب اللي تم تسريبها هي تجربة النوم الروسية The Russian Sleep Experiment. رح أعمل فيديو مخصص لاحقا لأشرح تفاصيل التجربة. بعدين صاروا الروس يركزوا على التجسس ليحاولوا يسرقوا معلومات ومخططات ليكشفوا الأسلحة المتطورة اللي عم تعملها أمريكا، ونجحوا بهذا الشيء وقدروا يكشفوا مخططات هامة وسرية. حتلاقي كتير كتب وأفلام متعددة عم تحكي عن هذا الموضوع. وكالة المخابرات المركزية CIA مسكت 4 جواسيس من بعثات التجسس الروسية وحققت معهم بطرق تعذيب عنيفة. 3 منهم ما استسلموا للتعذيب وما حكوا أي معلومة حتى ماتوا من شدة التعذيب. أما الجاسوس الرابع ما تحمل التعذيب وعطاهم كل المعلومات اللي بدها إياها أمريكا. وعرفت عن طريق هذا الجاسوس معلومات عن مركز البحوث والبرنامج اللي روسيا طورته. عرفت المخابرات إنه هذا المركز بيحتوي على أنواع متعددة من كيانات ومخلوقات خطيرة ومرعبة خارقة عن الطبيعة، وكانت روسيا عم تجهزهم لأن ناوية تستعملها بالحرب ضد أمريكا. وقت المخابرات الأمريكية عملت اجتماع مع رئيس الولايات المتحدة جون اف كينيدي وعطوه جميع الملفات والأسرار اللي اكتشفوها وشرحوا له خطورة الموضوع وطلبوا منه يعطيهم صلاحيات لحتى يقدروا يتصرفوا. وعطاهم مهمة أثناء الاجتماع هو دراسة خطة هدفها تدمير شامل لهذا البرنامج الروسي. وصاهم انه تضل الخطة سرية وما يوصل خبرها للكونغرس الأمريكي لأنه كان حريص انه تضل الخطة سرية للغاية. بس قبل ما تتنفذ هي الخطة وبتاريخ 22 نوفمبر سنة 1963 رئيس الولايات المتحدة جون اف كينيدي تم اغتياله واستلم الحكم من بعده الرئيس ليندون بي جونسون. وبعد بفترة قصيرة من استلامه للحكم ضباط كبيرة من CIA عملت اجتماع هام وسري مع الرئيس الأمريكي ليندون بي جونسون وحكوا له عن البرنامج الروسي وزودوه بمعلومات ودلائل عن خطورة هذا البرنامج. بس هالمرة الرئيس ليندون بي جونسون ما أعطى أوامر بس بتدمير البرنامج الروسي مثل ما عمل الرئيس الراحل جون اف كينيدي، أعطاهم خطة بإرسال قوى عسكرية بيستخدموها لتنفيذ العمليات السرية والصعبة مثل الاغتيالات وخلافه. وكانت المهمة انه يروحوا على مركز البحوث اللي بسيبيريا ليسرقوا الملفات والمخلوقات وبعدين يدمروا المركز تدمير شامل. وفعلا نجحوا بالموضوع، قطعوا الاتصالات بشكل كامل عن مركز البحوث وعملوا عليه هجمة عسكرية وقتلوا الحراس وخطفوا العلماء وحملوا بطيارات نقل كبيرة كل شي بيقدروا ياخدوه من ملفات، مخلوقات، أسلحة بيولوجية، مواد كيماوية، أجهزة كمبيوتر من مركز البيانات الموجود بمركز البحوث. يعني شفوت شفاية تقريبا. وبعدين فجروا المركز ومسحوا أثره قبل ما توصل القوات الروسية ونقلوا كل شيء لأمريكا، حطوهم بمنطقة محظورة وسرية كانت أمريكا مجهزتها بالحرب العالمية الأولى. بعد ما نقلوا كل شيء على المنطقة المحظورة الرئيس ليندون بي جونسون أعطى الصلاحيات الكاملة لمجلس CIA، وهي الصلاحيات مشان يتعاملوا مع المشروع بشكل كامل. وبعدها عملوا مشروع سري هدفه احتواء والبحث بكل شيء سرقوه من روسيا وسموا المشروع ب TSC Top Secret Content، يعني الاحتواء السري للغاية. بعدها بدأت عملاء المخابرات اللي بيعرفوا بهذا المشروع تنقتل واحد ورا الثاني وبظروف غامضة، والهدف كان نسيان تام لهذا المشروع مشان ما يتسرب لعامة الشعب. وما ضل حدا بيعرف بهذا المشروع غير الرئيس واللي عم يشتغلوا على مشروع TSC. خلينا نرجع بالزمن شوي وتحديدا بسنة 1945. هاي المنطقة المحظورة اللي نقلوا عليها المشروع الروسي كانت كمان أمريكا عم تعمل بقلبه تجارب على البشر. يعني أمريكا كانت بتقدم على روسيا بالبشاعة والدموية، ومنها تجربة إيبيجل. رح أعمل فيديو مخصص لاحقا لأشرح تفاصيل هاي التجربة. تسرب كتير أمور غامضة ومرعبة. وبسنة 1990
كان في شخص من عامة الشعب كان قريب على المنطقة المحظورة، وحب يكتشف المكان والقصص الغريبة اللي عم تنتشر فيها. رغم الإشارات التحذيرية تجاوز منطقة الحظر، وقت قرب على الموقع فجأة انصاب برصاصة قناصة واجت الضربة بإيده، وهذا الشيء خلى الناس اللي ساكنة قريب من المنطقة المحظورة يزيد رعبها وتوترها، وصاروا يعززوا مصداقية الخوارق المرعبة اللي عم يسمعوها، وصارت تطلع إشاعات كتير صارت وما صارت على هاي المنطقة. وبمرور الوقت صارت تكبر الإشاعات وصار يعم الذعر بين الناس، حتى وصل الموضوع ناس تطلع مظاهرات صاروا يطالبوا الحكومة شو عم تخبص الدولة بالمنطقة المحظورة 51. ايه مثل ما سمعت، المنطقة المحظورة اللي عم احكي عليها هي المنطقة 51 Area 51. وظلت الأمور اللي عم تصير بالمنطقة 51 مجهولة لحد ما، وصارت تتسرب أخبار وصور عن مخلوقات خارقة للطبيعة وغريبة، وصارت تطلع برامج وثائقية عن ظهور مخلوقات فضائية وصحون طائرة وتكنولوجيا متطورة. تعرفوا الكمالة، الحكومة عجبتها الفكرة تبع موضوع المخلوقات الفضائية والصحون الطائرة، وصارت تعزز هي الإشاعة لأنه لقوها أفضل إبرة بنج للشعب. لكن الحقيقة اللي كانت عم تصير أرعب وأكثر خطورة من مجرد مخلوقات فضائية وصحون طائرة وتكنولوجيا متطورة وخلافه، لأن بالواقع كانت أبحاثهم أرعب بكتير من اللي روسيا كانت عم تطورها بمركز البحوث. كانوا عم يعملوا تجارب على البشر والحيوانات، حتى الجماد ما سلم منهم. بعد فترة من الزمن صاروا يفقدوا السيطرة على بعض المخلوقات والكيانات، وصارت تتكاثر الخوارق بشكل رهيب، وصارت تنتشر حول العالم. وهي شو لسه ما استخدموها بالحرب، وصار في كوارث وأحداث مرعبة رح نحكي فيها لاحقا. بعد ما فقدوا السيطرة بشكل كبير على المخلوقات والكيانات اللي كانت من إنتاج تجارب ضلت سنين، فهموا أخيرا إنه هاي المخلوقات ما بيقدروا يسيطروا عليها، وإذا طوروها للحروب رح تنقلب عليهم، ورح يكون العالم بخطر، ورح ينتهي بشكل مرعب. قبل ما تنتشر المخلوقات بالعالم أكثر وأكثر، تعاملوا مع الوضع الخطير بطريقة احترافية، وأنشأوا مؤسسة دولية تابعة لمشروع TSC. بيقولوا إنه هاي المؤسسة اللي أنشأها مشروع TSC هي المؤسسة الأكثر سرية والأخطر بالعالم. SCP Foundation. SCP Secure Contain Protect، تأمين، احتواء، حماية. هاي المؤسسة توكلتها معظم حكومات دول العالم، وصار لها أفرع بدول متعددة، هدفها تحمي هاي المخلوقات الخارقة للطبيعة وتأمنها وتحتويها وتدرسها منيح وتسيطر عليها قبل ما تنتشر بالعالم وتسبب خطر وتهديد للبشرية. المؤسسة مسؤولة عن حجز، حصر، إخفاء أي مخلوق أو كيان أو مكان أو ظاهرة أو شيء خارق للطبيعة، وكل مخلوق أو كيان أو مكان أو شيء خارق للطبيعة بيعطوه اسم وبرقموه وإله ملف كامل. وفي منا مخلوقات ما بتأذي، ما بتعتبر خطر على البشرية، وفي منا خطرة وبتشكل تهديد للبشرية، وفي منا موجودة لحد هاي اللحظة، وفي منا قضوا عليها، وفي منا ما عم يقدروا يقضوا عليها بس محتوينها، وفي منا مو قادرين يسيطروا عليها ولا يقضوا عليها ولا يحتووها ولا يحصروها ولا يحجزوها، بس عم يحاولوا يلاحقوها ويبعدوها على أماكن بعيدة عن السكان عشان ما تنتشر وتظهر للعالم وتسبب رعب وكوارث. تحتوي مؤسسة SCP على أبنية مشددة الحراسة متطورة جدا، قوى عسكرية محترفة ومدربة ومدججة بأسلحة خاصة، علماء متخصصين بكل المجالات لدراسة الكيانات والمخلوقات. وهدول الكيانات والمخلوقات كل واحد منهم له غرفة احتواء خاصة فيه حسب طبيعته وطريقة التعامل معه ودرجة خطورته وتهديده على البشرية.
وقت يظهر مخلوق أو كيان خارق عن الطبيعة بأي مكان بالعالم، مؤسسة SCP بتبعت فورا قوى عسكرية ومعهم متخصصين ليسيطروا على هذا المخلوق، ياخدوه لمكان سري بالمؤسسة، بيحتووه وبيعملوا عليه تجارب وبيكتشفوه أكتر وبيعطوه تصنيف. من إحدى الاتفاقيات ما بين مؤسسة SCP وحكومات الدول إنه عناصر المؤسسة من رجال أمن وعلماء تتلقى أوامرها حصرا من المؤسسة، ومعهم صلاحية مطلقة من الحكومات كلها، وممنوع أي جهة حكومية تتدخل بشغلها. وقت تجيهم إخبارية بوجود كائن خارق للطبيعة بأي مكان وبأي دولة، بتولى الموضوع أقرب فرع من المؤسسة، وقت بدهم يتحققوا من أي مكان بيقدروا يداهموا المكان بدون تصريح من الحكومة، لأن الحكومة مصرحت لهم مسبقا ومعهم صلاحيات تستدعي أي حدا للتحقيق، وبيقدروا يعتقلوا أي حدا شكوا إنه ممكن يكون خارق للطبيعة. بتحتوي المؤسسة حاليا على آلاف المخلوقات والكيانات والأماكن والأشياء الخارقة للطبيعة، وعملت عليهم المؤسسة دراسات كتيرة وكانت نتائجها كتير مرعبة، وكل كيان لحاله له قصة وتفاصيل رهيبة. حطوا لكل كيان أو مخلوق أو مكان خارق للطبيعة تصنيف مدى خطورته وآلية التعامل معه، ومن أهم التصنيفات هي 3 تصنيفات. التصنيف الأول سيف، وهي مخلوقات أو كيانات أو ظواهر أو أشياء أو أماكن تمت دراستها بشكل كامل، وكانت نتائج الدراسات إنه هاي مخلوقات أو كيانات آمنة وما بتشكل أي تهديد للجنس البشري. التصنيف الثاني يوكليد، وهي مخلوقات أو كائنات أو ظواهر أو أماكن أو أشياء خارقة للطبيعة درسوها بشكل شبه كامل، وبعضها درسوها بشكل جزئي بسبب طبيعتها وصعوبة التعامل معها، وتم تصنيفها إنه بتشكل خطورة وتهديد للجنس البشري في حال طلعت للعالم وكانت بدون احتواء، بس لحسن حظنا إنه قدرانين يسيطروا عليها ويحتووها. التصنيف الثالث كيتر، وهي مخلوقات أو كيانات أو ظواهر أو أشياء ما قدروا يدرسوها بسبب شدة خطورتها، وبتعتبر أخطر المخلوقات على وجه الأرض. منها قبضوا عليها واحتووها بشكل جزئي، وفي منها ما قدروا يقبضوا عليها بس عم يلاحقوها يبعدوها بالغابات والجبال والمحيطات، حتى في منهم ما عم يقدروا يقضوا عليهم. هدول بشكلوا خطورة كبيرة وتهديد مباشر للجنس البشري. في إشاعة بتقول إنه في منهم بسبب خطورتهم وعدم القدرة على القضاء عليهم عم يبعتوهم للفضاء لينفوهم. كل مخلوق بيتم تصنيفه بيعطوه رقم حسب ظهوره، مثلا SCP-1 SCP-2 SCP-3 إلى آخره، والأرقام توصل للآلاف. المؤسسة بتظهر كهيكل سري بيدرس بيراقب بيحتجز هالظواهر والكائنات الفريدة والخطيرة. بيدير المؤسسة مجلس مؤلف من 13 شخص، رح أعمل فيديو مخصص لأحكي عليهم لأن هدول لحالهم قصة. وجيه، انت قلت من شوي انه هاي المؤسسة الأكثر سرية والأخطر في العالم، بس اللي شايفه أنا هلأ لا مؤسسة سرية ولا شي، ودليل على كلامي إنك حكيت كتير تفاصيل عنها. بقى وين السرية بالموضوع؟ طول بالك جايك بالحكي. لما نقول مؤسسة سرية معناها بتشتغل من تحت لتحت، والبلاوي اللي عم نسمعها عنها عم تطلع عن طريق التسريبات، وبسبب كترة التسريبات كان لازم يضيعوا الحقيقة ويفبركوها، لأن الحقيقة ما لازم توصل بشكل كامل لعامة الشعب عشان ما ينتشر الذعر والرعب حول العالم. وعلى فكرة أنا المعلومات اللي جايبها من المؤسسة نفسها، من المؤسسة نفسها. أنشأت مؤسسة SCP ب 19/1/2008 موقع إلكتروني صارت تنشر فيه تقارير علمية ودقيقة عن أعمالها وتجاربها وأبحاثها، ومعلومات مفصلة عن المخلوقات اللي بتحتويها والكيانات والأشياء والأماكن الخارقة للطبيعة، مع رسوماتها التوضيحية اللي بتوصف شكل المخلوقات وطريقة التعامل معها، طريقة احتوائها بطرق آمنة وفعالة.
توصل عدد المخلوقات للآلاف، والأعداد عم تتزايد بشكل دائم. بس دائما انت عم تقرأ معلومات عن مخلوق من هاي المخلوقات، بتلاقي جزء صغير مشفر عم يقولوا انه عم يشفروه لمصلحة القارئ. وبعد بفترة نزلت ألعاب فيديو كتير مرعبة عن SCP، وفيك تلعبها على جميع المنصات. بعدين صاروا المخرجين يستوحوا قصص من الأحداث اللي صارت بقلب مؤسسة SCP، وعملوا أفلام ومسلسلات قصيرة. إذا كنت حابب تشوف تجربة من تجارب SCP تقدر تتفرج عليها بكل سهولة. على سبيل المثال بموقع يوتيوب فيك تتفرج على أفلام قصيرة أو مسلسلات أو مقاطع فيديو تعتمد على أفكار مستوحاة من SCP، وعلى فكرة تعبانين عليها. طيب وجيه، شو مصلحة المؤسسة إنه تعمل هذا الموقع وتكشف الأسرار تبعهم؟ من أقرب الأسباب المنطقية هن سببين. السبب الأول، إنشاء الموقع الإلكتروني وطرحهم للمعلومات بتخلي عامة الشعب يعرفوا عن المؤسسة الشي اللي هن بدهم إياه يعرفوه، ويخلوا الناس تنقسم لآراء كتير وتتشتت عن الحقيقة. قسم منهم بيعتقد إنه هذا كله مجرد أساطير وروايات حضارية، خيال علمي، ثقافة روايات، خزعبلات. وقسم منهم بيعتقد إنه هاي المؤسسة إذا كانت حقيقية على الأقل عم تحمي البشرية من المخلوقات والكيانات، وعم تحتويهم حتى ما تسبب تهديد وخطر على البشرية. السبب الثاني والمرعب، اسمع، هو تمهيد لظهور هاي الخوارق لعامة الشعب بالمستقبل. عم يحاولوا يعلمونا بطريقة غير مباشرة كيف نتعامل مع هاي المخلوقات إذا ظهرت لنا. يعني في حال ظهر كيان من هدول الكيانات، الفئة من الناس اللي بتعرف عن هذا المخلوق بسبب إنه قرأت عنه مثلا بالمنظمة أو شافت فيديو، هاي الفئة من الناس رح تعلم الفئة اللي ما بتعرف ولا سمعانة شي عنه. يعني تخيل عزيزي تطلع برات بيتك تلاقي مخلوق مرعب واقف بالشارع ناطر أي إنسان لينقض عليه. دائما منشوف بالأفلام إذا كان في مخلوقات مرعبة رح تسيطر على العالم، هي مخلوقات الزومبي. هذا اللي بيمشي هيك ايه بيضحك ما إذا بتسأل أي حدا إذا بيخاف من الزومبي أو لا، بيقلك لا، لأنه بيعرف إنه الزومبي مو حقيقي. بس أكيد إذا طلع له بالحقيقة رح يخاف. وفي ناس بتخاف بمجرد إنك قلت لها زومبي، هيك بس تنطق اسم زومبي بيخاف. بس لازم تعرف يا صديقي إنه نسبة خطورة الزومبي هي 0%، لأن الفرق بين الزومبي ومخلوقات SCP إنه الزومبي غير حقيقي ومخلوقات SCP مخلوقات حقيقية، ونسبة ظهورها للعالم قوية ومحتومة، وخصوصي وقت تنقطع الطاقة عن العالم، وخصوصي عن مواقع الاحتواء. الأمان رح يضعف وحاويات الاحتواء رح تتكسر، رح يطلعونا. وفي ناس بتعتقد إنه هدول نفسهم ياجوج ومأجوج. وإذا كان وجود هيك مخلوقات فعلا حقيقي، من المتوقع إنه الحكومات تحذرنا منهم وتعطينا طرق الوقاية، بس ما بظن يعملوها لأنه رح يعم الذعر بالعالم والبشرية حترتعب كتير. بس بدي أقولك على شغلة يا صديقي، إنه حتى كشف الأمور الخارقة أو الخطيرة ما بتتم هيك يلا طلعت شغلة تعال نقول للشعب. اسمع يا صديقي، هل تعلم إنه مؤسسة SCP نبهت عن الفيروس اللي صابنا من كم سنة، من 10 سنين، وحاولت تنبهنا وتحذرنا بكل الطرق، بس ما حدا شال كلامهم من أرضه لحتى طلع حقيقي وأكلناها بجنابنا. وعلى فكرة بتحتوي مؤسسة SCP هلأ على كتير فيروسات وكيانات ومخلوقات أخطر بكتير من الفيروس اللي صابنا من كم سنة. طيب وجي، إذا كانت مؤسسة SCP حقيقية معناها هي صديقة للبشرية ومنظمة تعتبر إنسانية، لأن عم تحمينا من الخوارق. مو هيك المنطق بيقول؟ هو معك حق بشكل نسبي، اي نعم بتحمي الجنس البشري من الخوارق،
بس هي إنسانية ومو إنسانية. شلون يعني إنسانية ومو إنسانية؟ تعال لا تجي رح جاوبك. لازم تعرف يا صديقي إنه في كتير جوانب مظلمة لهي المؤسسة، وأهم جانب مظلم ومرعب إنه إلن يد بكل شي، والتجارب على البشر مستمرة لحد هاي اللحظة، وكاتبين هذا الشي بالموقع بكل صراحة. والبشر اللي عم يستخدموهم للتجارب هن سجناء محكوم عليهم بالإعدام. كتير منهم ماتوا بظروف غامضة ومرعبة. طيب كتير من الناس بتتساءل، هل يا ترى مؤسسة SCP حقيقية أم هو مجرد موقع إلكتروني وكل شي مكتوب فيه عبارة عن خيال علمي وأساطير حضارية؟ طيب هل يا ترى منطقة 51 فعلا بيعملوا فيها تجارب على البشر، أو هو مجرد قاعدة عسكرية جوية للتدريب مثل ما صرحت الحكومة الأمريكية؟ حابب تكتبولي بالتعليقات عن رأيكم بحقيقة مؤسسة SCP والمخلوقات اللي تصنعت بمختبرات نتيجة تخبيص بشري من مشروع روسي وأمريكي. اعطوني رأيكم عن المنطقة المحظورة 51 وشو بتعرفوا عنها كمان، وإذا سمعانين عن تجربة إيبجل والتجربة الروسية. ولازم تحطوا ببالكم يا أصدقائي، أخطر مخلوق على وجه الأرض هو الإنسان. وخصوصي وقت يكون عنده مال وسلطة. ولازم تعرف إنه الحكومات عم تتحكم فينا، تظهر الشي اللي بدها إياه يظهر وبتخفي الشي اللي بدها تخفيه، ودائما الحقيقة بتتم فبركتها حتى لو بشكل جزئي. نحن عايشين أساسا بحقيقة مفبركة، وما خفي أعظم. هذا كان التعريف الشائع لمؤسسة SCP، ولسه رح نتعمق أكثر وأكثر بالملفات والمعلومات والتقارير اللي طرحتها المؤسسة بالموقع. رح أحكي لكم بشكل تفصيلي عن المخلوقات اللي تم تطويرها والمخلوقات اللي لقوها وكيف تعاملوا معها وكيف احتووها، شو صار معهم من أحداث مرعبة وخطيرة وكارثية جوا المؤسسة. بالفيديو الجاي رح أحكي لكم عن الموقع وبعض المخلوقات المشهورة بالمؤسسة. أنا ما حكيت على ولا مخلوق على فكرة، أنا قصدت إنه ما أحكي على ولا واحد منهم، لأن أول شي كنت حابب أحكي لكم كيف ظهرت المؤسسة بهذا الفيديو وكيف تأسست ومين وراها، وغير هيك حابب أعطي كل مخلوق حقه بالوصف، وما حابب أحرق لكم الرعب والتشويق، لأنه الفيديوهات الجاية لسه فيها متعة كتير وفيها رعب وتشويق وفيها قصص. يعني هذا الفيديو كان مجرد فقط انه في منظمات انشأت، بس اذا بتسمعوا كل مخلوق كيف ظهر، كيف احتووه، شو عمل، كم واحد قتل، كيف شكله، شو درجة خطورته، عن جد كل مخلوق يعني رهيب، قصة لحاله. وبس يا صديقي، إذا وصلت لهون ولسه ما اشتركت ولا حطيت لايك، تفضل إذا سمحت، يعني مشان تابع، مشان كما بيقولوا مشان تشجعني أو شي. وعن جد إذا ما اشتركت ولا حطيت لايك رح يروح عليك كتير. وصحيح قبل ما أنسى، رح أعمل مسابقة صغيرة وقدم جيفاوي بسيط رمزي، جيمنج هيدسيت وماوس ماركة تروست ل3 رابحين. شروط المسابقة مكتوبة بالوصف، وإن شاء الله كل فترة رح أقدم لكم جيفاوي. كان معكم وجيه، سلام.